السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الموقف العمليات اليوم في سنجة، بالنسبة للأوضاع الآن اللي بتجري في سنجة، الناس كلها بتقول إنها سنجة سقطت. إنت لما تقول سنجة سقطت معناتها إنه سنجة كاملة تحت سيطرة قوات الدعم السريع. لا، قوات الدعم السريع الآن بس داخل الفرقة فقط، الفرقة 17 الآن مستولات قوات الدعم السريع، الميليشيات الدعم السريع في سنجة، لكن الجيش موجود في كامل سنجة ومحاصر الفرقة وحيستردها بإذن الله تعالى. وإن شاء الله في اليوم ده والله خلال بكرة إن شاء الله الجيش يرفع لكم التمام من داخل الفرقة ويسترد الفرقة. الدعم السريع ما دخل سنجة جوا ولا أي حاجة، لو دخل سنجة كان بيشوفوا فيديوهات من الأسواق من البيوت من أي حاجة، لكن ما حيدخل ولا حيقدر يدخل الأسواق لأنه الجيش موجود والمشتركة وهيئة العمليات وكل الأمور دي كلها موجودة داخل سنجة وفي أسواق سنجة الحمد لله. والناس ما تستعجل وما تمشي ورا إشاعات الكحاطة والجنجويد وتضلل عشان تقلل ثقتكم في قواتكم المسلحة السودانية، لأنه قواتكم المسلحة السودانية شغالة والله الحمد لله شغل كبير جدا، وشغالة عشان تسترد سنجة وتسترد الجزيرة وتسترد كل مكان بإذن الله تعالى، ونصر من الله وفتح قريب. الدعوات ثم الدعوات ثم الدعوات هي النصر، وهي سلاح النصر بإذن الله تعالى لقواتنا المسلحة السودانية. نصر من الله وفتح قريب.